فنان نبيل تونسي، مرحبا بك معنا في برنامج زغاريد على القناة الثامنة. تنميرت فدوى وتنميرت قناة مازيغت وتنميرت الحضور الكريم. شكرا. الفنان نبيل تبارك الله، يعني كنلقاوك متعدد المواهب، كنلقاوك في الكوميديا وكتغني وكتكتب الكلمات لمجموعة من الفنانين. اللهم لك الحمد. انا كي كنقول ديما كنقول الواحد ما حد عايش يحاول يدير كل شيء. ففي الاول بديت بكتابه الكلمات، يعني كان تعامل مع العديد من الاسماء المعروفة، كي كنقولوا حنا نجوم في المغرب وحتى خارج المغرب الحمد لله، مع الفنان خالد العوني في اغنية نسيتي الميمه والدار القديمة، كان اول تعامل. عاودتها الفنانة ديالنا زينة الداوديه. كان تعامل مع النجوم الخمس. نعم، وتعاملتي مع بزاف الفنانة فحال حميد المرضي، الداودي، النجوم الخمس. حميد المرضي كانت في قطعه ديال الحب المشروك في الالبوم ديال عندي قليب واحد. تبارك الله، نقدروا نقولوا باللي التخصص ديالك شعبي 100%؟ كنموت على شي حاجة سميتها الشعبي. تبارك الله تبارك الله. يعني انت الكلمات ديالك خاصة فقط بالاغاني الشعبية؟ لا، ماشي خاصة بالاغاني الشعبية، وانما كنرتاح في الاغاني الشعبية. يعني نقدر نكتب في اي اتجاه، بطبيعة الحال يكون مغربي، غير انا كنميل وعزيز عليا كنلقى راحتي في الشعبي اكثر من اي لون اخر. بالمسرح. فالكلمات ولا المسرح فهم كيتجمعوا في الفن كي كنقولوا حنا، يعني ما مشيتش لشي حاجة اللي هي غريبة ولا من صنف اخر. المسرح من بعد العديد من المهرجانات على الصعيد الوطني، تمت المناداه عليا من طرف المخرج المقتدر السي الحبيب الصفر اللي كنوجهوا له التحية بالمناسبة، المحترف جهة دكالة عبده، محترف اللي كانت فيه المرحومة عائشة مناف. كانوا فيه العديد من الاسماء اللي بصمات على واحد المسار جيد على الصعيد الوطني، والحمد لله كان يعني التحاقي بهم في ديك الوقيته يعني كبداية فراه كانت شي حاجة كبيرة بالنسبة لي. كنعرفوا بلي الجديد ديالك هو هذا الالبوم. هو ماشي البوم، هو single. single. صدر مع تسجيلات القاهرة، سميتو ملكية علويه والصحراء مغربية. خرج single بوحدو، لسبب بسيط، كي يعني سبب بسيط هو انني شفت فيه انه اسمى من انه يخرج جنب اي ايقاع ولا جنب اي كلام اخر، شي حاجة كتخص ملكنا وكتخص بلادنا وكتخص وحداتنا الترابيه. فكان الاقتراح ديالي على l'édition انها تخرج في single وتخرج في سي دي بوحدها، يعني اللي غيسمعها يسمعها بوحدها. اكيد اقتراح يعني جيد وجميل، وكنتمنوا لك التوفيق في المسيرة الفنية ديالك، وشكرا مرة اخرى على الحضور ديالك معنا. بارك الله فيك. شكرا. رخيث مع زيد. كيقول لك ليس الشباب يعود، انا كنقول لا، ليت الطفولة تعود يوما. يا ما الصغر. انا بلاصة هذاك التشيطين ديال الصغر كانت فيها شي ظرافه وشي لطافة ما نعاودش لكم. كيقول لك الدراري الصغار كيكونوا عفارت، انا كنت ملاك فوق الارض، هز الملاك حط الملاك، ما كايناش الدار اللي ما صونيتش لها وهربت، الله يسمح لي. دارنا ما كانوش كيخليوني نخرج، دارنا ما كانوش كيخليوني نخرج نلعب في الدرب، عارفيني غنجيب التبريه. وتا لا خرجت كاع ولا الدرب كانوا كيلعبوا لعبه وحده، شفاره وبوليس. تا كبرت عاد عرفت ان دوك جوج خدامين هما اللي كاينين، يا بوليس يا شفاره. كنتفكر اول نهار ليا في المدرسة كي جيت جمعت عليا العائلة كاملة، اش قريتو النهار الاول؟ اش قرينا؟ ما قرينا والو. اش قرينا؟ او مشيتو من 8 ل 12 وما قريتو والو، اش درتو؟ خرجونا للساحه جمعنا الكواغط، اش درنا؟ ولكن انا اللي باقي مروني في دماغي وما بغاش يتفهم ليا اليومين هذا، ياك هذاك هو النهار الاول في المدرسة، يعني حنا اول وحدين دخلوا، شكون اللي دوك الكواغط اللي جمعنا حنا؟ عندي واحد الوالدة كانت عزيز عليها تشكر خوالي اللي هما خوتها فيا انا، الله يجعلها ما تقول لي غير جوج في واحد، نقول لها جوج قاري تبارك الله ع خوالو. لا قالت لي جوج في جوج قلت لها 4 خلاص، ذكي تبارك الله ع خوالو، طويل وزين الوالدة اللي قالت انا والله ما في خباري بالله. ونهار كنزبلها عمامو، ولا ما خرجش العمام ولا من بغى يخرج. وبطبيعة الحال ملي كنزبلها كاين جوج احتمالات، اي ضربني الوالد، بي ضربني الوالدة. الوالد كان بغى يضربني كيفتح معايا حوار كيهيئني انني غناكلها. اجيت قلت لك البارح ما تخرجش ياك، وخرجتي ضربتي ولد الحاج، ضربتي ولد الحاجة، هذا مالك، هذا ضرب ريسي ديال الدرب ياك. شوف قول الصراحة، قول الصراحة، ما كيلقانيش من العاقلين كيقول لي الصراحة. قلت لك قول الصراحة، باقي زايد فيه، راني قلتها لك، قلت لك الصراحة. عاد كناكلها. الوحيد اللي كلاب جميع وسائل التعذيب هو عبد ربي تيو كروه العصا ديك واكلها انا ما واكلاش بها. الوالد الله يطول لي في عمره كان ضربني غير بيدو سيمانه وانا ناكل في المسوس. وملي نفيق نقول لهم واش شديتوا لي النمره؟ شكون هو الطاكسي اللي ضربني وهرب؟ نعل الشيطان انا بين ربواك. الوالدة لا، الوالدة كان حدها كتهز الصنداله ديال الميكا وكتقول سميتي نبيل. انا كندوي ملي كانت صنداله الميكا صنداله، خلينا من ديال دابا. كانت لا ضرباتني الوالدة ومشيت للحمام، الناس يحلفوا وانا نحلف لا غتوحيمه. ولكن بيناتنا انا من الامازيغية، ها شرف كبير ليا اليوم اول دور في الامازيغية، راه ما قديت حتى واحد. الوالدة راه جاية تقول لي سلم على ديك الطفلة من زيناتها. بيناتنا العصا ما كتربيش، انا كنقولها ونعاودها، العصا ما كتربيش، كتربي الصمته. ولكن راه ماشي هذا هو المهم. انا اللي ما بغاش يدخل ليا للدماغ واللي باقي مروني، وشكون لاح دوك الكواغط اللي جمعنا النهار الاول حنا في المدرسة. الصغر عاوتاني كنتفكر بلي كنكونوا غاديين على الضياف، الوالدة تلبس فيا في حوايجي وتوصي هاد التنابيل تبت، غاديين في الطريق وتوصي هاد التنابيل رزل كاس تاعها يشدو من التحت وما ديرش ديك واخا، وانا غادي حداها ملاك فمي كلمة واخا، كنخليها تا تصوني ولا تدق على الدار اللي حنا غاديين عندهم، عاد كنقول لها شوفي لا ديريش ليا في الخبز خليني نغمس. ملي كندخلوا بطبيعة الحال عند الناس كيحطوها تاي، كنبقى نتادب مع داك الكاس، نتادب كنولي سالق راسي مرون الزربيه مرون طلامط. بطبيعة الحال كيسولوا عليا مدرا نبيل اش داير في قرايه. الوالدة هنا كتبغي تبان. جا هو الاول الحبيبة جاب 9، قسموا على جوج الوالدة. الوالدة كدير لي ديك زعما اسكت، لما اللي كنسكتوا وهذا الشيء خالتي راه الاستاذة صاحبتها مات هذيك 4:30 الله لا جبتها. كيقلبوا الموضوع، كتقول لها قول لي الحاجة فاطمة، وديك النهار الحاجة خديجة عرضات وانت كاع ما شفناك. الوالدة هنا عاوتاني كتبغي تبان. واش الحبيبة الحاجة فاطمة عرضات السبت والحد والدراري بسلامتهم غير من المدرسة للدار ومن الدار للمدرسة، وقلنا زعما نديهم الافران يفوجوا انا والحاج. السبت والحد ماما ما خرجناش من الدار حنا كاع. الوالدة كدير لي هذيك ما كنجيو فين نخرجوا من عند الناس كتكون طيرات القنوفه التحتانيه، الله يسمح لي اغسي. الا شتي التصاور ديال المغاربة واللي انا واحد منهم في الفيسبوك تحلف عليهم الا كلشي لاباس عليه حتى واحد ما مخصوص. هما دوك التصاور كيفاش قاديتهم؟ كاين اللي مشى غا مع شي حد معروض لشي فيلا ما خلى فين تصور، في الطيراس، في الصالون، بيت الدراري، بيت الدريات، بيت الماء. كضحكي بيت الماء. والله اختي الا كاين شي بيوت الماء في شي فيلا تحلفي عليها لا صالون في السكن الاقتصادي. وكاين اللي مشى بعيد تصور حدا بلاصة الكلب، ملي قالوا لي علاش قال لهم حنا الناس اللي لاباس علينا الكلب دايرينو خونا. البنات مشاو بعيد في التصاور، كاين اللي مصوره في كوزينه هذيك فهمناها زعما راه حادقه، ها اللي مصوره في دوش حتى هي حادقه. الدراري انا متاكد كتوقع لكم هذه القضية، ما وقعش ليا غير انا. كاين الدراري في البلاطو اليوم، كاين مثلا ما سمعت سقيك ولا غنوطا فين غدا ونقول ما كاينينش، كاينين الدراري. voilà الدريات ما يبقاش فيكم الحال حيت غتغوتوا نوبتكم. الدراري كتلوح التصويره الاولى فيسبوك، كطلع عندك دريه ما عمرك شتيها، ما عمرها شافتك، ما كتعرفهاش، ما كتعرفكش، كتكتب لك je t'aime. كتلوح التصويره الثانية كتقول لك je t'adore، كتولي خايف تلوح التصويره الثالثة تقول لك جدي ولادك. الا زغبك الله ودرتي en couple كتولي عندك المدام قبل الوقت. علاش اجوتيتي هادي؟ علاش درتي j'aime لهادي؟ علاش كومونتيتي هادي؟ وهي اصلا هذيك هادي غا هي منصة راسها. انا عام ونص وانا عند بالي راني en couple مع نسرين، جيت نشوف لقيتها غا الشعيبيه بنت ولاد الفران او البان. كتبغي تهرب من الصداع، كتبغي تهرب من الصداع، كتخلي داك ال compte وكتحل ال compte اخر زعما هذا ديال مولا الدار والاخر كتقصر فيه. فهم؟ وديك الشعيبيه اللي بقاو الباك بنسرين كطلع عندك سميت اميمة ودايره لك التصويره مش حتقدر تقول لا، وكتصير تقلقل فيك غابل في الاخ en couple ولا célibataire. حنا الحمد لله الاولاد والرجال général. كنكونوا en couple كنقولوا célibataire. الله يسمح لينا. ميرسي. ملي كترجع عند مولا الدار اللي هي نسرين، وهي اللي في الاصل غير الشعيبيه ومبقاو الباك فيهم بجوج، كتقول لك طلعت عندك صاحبتي وقالت لك واش célibataire ولا en couple، قلتي لها célibataire. هنا كتخرج عينيك وكتحل فمك، كتصيفط داك ال symbole ديال deux points او. كذبات عليك حبيبه، بغات تسينيالي لك المشاعر، تسيبريمي لك الثقة، تفرتك لك ال compte. هادشي fiancé. طورات العلاقة ودرتو هادشي en couple. طورات العلاقة متبعة معايا انت هذيك اللعبة ما ساكلاش. طورات العلاقة ودرتو fiancé، خلاص مشات ديك جابوا لها جوج من الحاجة والدهاز كبير والذبيحة. حتى لما صابت باش جوج معاك صداع كتقول لك ويلي صاحبتي والبارح تخطبات، صيفط لها خطيبها les liens ديال les sites داكشي de luxe، قالها télécharger حبيبه اللي عجبك و publier في ال mur، فقسي لي عباد الله. انت كتبغي تطلع مطور زعما، كتبغي تطلع مطور، كتقول لها واش داروا في الذبيحة، كتقول لك ويلي صيفط لها lien ديال site هولندي، قال لها البقرة ديرها في profil. ماشي في حالك انت، ماشي في حالك انت. نهار درنا fiancé درتي copier coller جوج تصاور من جوجل، خويتها موسيسنا سنيسلا، وكتبتي لي pour toi chérie. امها ما قرات الفرونسي جا الفيسبوك، chérie قراتها شري، قالت لها الله يا بنيتي الله راجل معولك تخلصي داز تفرحي ليه. وتم الوالد، تم الوالد تا هو قال لك دير compte فيسبوك. والله عليك ما نكذب، ما دايرهاش باك تا. وهاز تصاور من جوجل ما مخلي شكون مطاقي فيهم، كاذب العباد الله قال لهم دياولي. ساقتي الوالدة الخبار محناتو، ما دواتو ما كلماتو، ما قالت لي شحال في الساعة، لا خابت لا طابت. حتى هي مشات دارت compte ودارت en couple وخلاتها ouverte، ما عرفهاش معاه من اليوم هذا. هو يعيط لها قال لها عزيز عليكم نتوما تشمل، عجباتكم هاي صفقتوا لها. عيط لها قال لها فاطمة جينا، فاطمة اجي، فاطمة اجي لهنا. ملي وصلت بك الوقاحة فاطمة انك تحلي compte فيسبوك، ما ديك en couple زعما الدنيا هانيه. ملي وصلت بينا العلاقة لهاد الحد فاطمة ما باقيش تكونيكطاي بال PC ديالي. وهو غا الوالد واخويا الصغير محمد علي يا حسرة مصرانه الاخرى عندو compte فيه غير الشلوح، ما فهمتش انا، غير الاطلس وخنيفره واكادير والنواحي، ما فهمتش واش تيعدو ولا ما عندوش، الله اعلم، انا ما عمرني قلبت ما فهمتش. فهمت ديك النهار وانا نسولو قلت له محمد علي خويا ال compte عندك فيه les contacts غير الشلوح، قال لي شوف اللي بغى يتعاشر يتعاشر مع الناس ديال المعقول. هنا منا قلت له واش عرفتيهم الناس ديال المعقول؟ قال لي شكون الحبان ديالي انا؟ قلت له شكون اللي كدوي بحالهم؟ قال لي شكون تسانو ديالي انا الكبيده زعما ديالنا؟ قلت ليه فاطمة. قال لي لا فاطمة، فاطمة الفيسبوك اهو اجي تشوف قرا. قلت ليه فاطمة. قال لي التصويره ديال من؟ قلت ليه ديال الراجل. قال لي وتا التليفون ديال الراجل. قلت له شكون هذا؟ قال لي هذاك الحاج حسين مول المحلمه باها. دابا انا وفي بالعهد ديالي وبالوعد ديالي، سمعت قبيلة الدراري، دابا بغيت تسمع البنات. والله يجازيكم بخير ملي حاضرين حاضرين، لا باقينش تقاولبونا بتصاور وسميات ماشي ديالكم. ميرسي. وعند الناس اللي حتى هما كان يمكن لهم انهم يحترفوا المسرح، اختاروا الكوميديا. هادشي غادي نخليوه لحبيبي جواد. يلا سيدي، حتى حنا معنا واحد فكاهي اللي غيهدي لنا واحد الابتسامة للضيف ديالنا طاهور. بطبيعة الحال عنده واحد الاشكال دابا وليت كنلقاه في الشارع وكيلقاه حتى هو، ان الكنية ديالو التونسي. الجمهور بغى يعرف واش تونسي ولا مغربي. انا كنقول لهم جا من مدينة جديدة، ولكن غنسولوه من بعد سكتش. غادي نستقبلوا نبيل تونسي. ميرسي سيادنا. هادي ديال رشيد. انا جيت نقول لكم سيادنا مبروك عليكم العيد، مبروك عليكم عيد الحب. البنات راه كيسمعوا حب كيك اكتيف البلوتوث. انا ما فهمتش هاد القضية. بحال حنا زعما الدراري لا، ولكن انا اللي جيت بغيت نفهم اليوم انا هو التاريخ كيحكي على قصص عظماء الحب، عنتر وعبله، قيس وليلى، روميو وجوليات، الوليد والوليده اللي هذا زواج. وحنا الله يحضر السلامة ما عندنا حتى شي قصة اللي نفتخروا بها، رغم ان عندنا جميع الظروف الملائمه، عندنا جميع الوسائل باش نلاقيو راجل ومراة. حنا راه المشكل ماشي ديالنا، المشكل في الدارجة ديالنا. الدارجة ديالنا ما يجيش مع هادشي ديال المشاعر والاحاسيس. حرشه شو دابا غير لغة الحب كي دايره؟ je t'aime. I love you، بحبك، ماشي انت صاحبتك. اجي عندنا حنا كنبغيك، كتحس بها معيوره، ونهار كتقولها ومن قلبك وما قلتيها تنشفتي وعرقتي وربي اللي مطالعه جميله. ديالنا كيقول لك حاجة من الجوج، يا كذاب يا مسحور، يلا. ولكن السؤال اللي كيطرح نفسه هو علاش داروا هاد عيد الحب؟ علاش؟ انا في نظري داروه باش الواحد يعترف وباش الواحد يقرع عباد الله. واش كتلقاو جوج مزوجين ولا مخطوبين ولا بيناتهم، حنا ما سوقناش، المهم جوج، وكتلقى الراجل عمرو قال للمراة ديك الكلمة ديال كنبغيك. علاش؟ حيت كيحشم. وكتلقى المراة حتى هي عمرها قالت لي ديك الكلمة ديال كنبغيك. علاش؟ حيت ما كتحملوش اصلا. كتلقى واحد النوع ديال الدراري ما فهمتش انا، كتلقاه هو والدريه بخير العام كامل فاهمين، كيتلاقاو يوميا، كيبيبي يوميا، ميساجات يوميا، كيتخاصم معاه بجوج المناسبات، عيد ميلادها وعيد الحب. علاش؟ علاش واخا جواج؟ ما يجيبش ال cadeau. ها واحد منهم هو عيد الحب في سعد من، قولوا لي انتم في سعد من، راه في سعد البنات. كاينين شي بنات، جبت البنات ما سمعت والو، كاين البنات الساره ديال اليوم. ها لا يخطيكم علينا، انا كنقولها ونعاودها، لا يخطيكم. ودابا عاد غنحتاج الدراري، كاينين الدراري هذا راه ولا دير به، هذا بقات الساره. حتى حنا علاش كنقراو ونخدموا؟ علاش؟ على قبل البنات. حتى حنا علاش كنديروا الدار؟ حتى حنا علاش كنديروا الدار والطوموبيل وال compte في البنك؟ علاش؟ على قبل البنات. حتى حنا شكون اللي خلانا ما درنا حتى حاجة في هادشي كامل كاع؟ ميرسي. ميرسي، ربي يخليك. يلا السي نبيل. ميرسي، ربي يخليك. راه قبيلة قلت لك قبل ما تدخل الناس راه كيسولوا على الكنية ديالك، راه كاميرتك اخويا، اشرح لهم قول لهم واش تونسي ولا مغربي، الله يرحم الوالدين. مغربي على بويا وجدي. شكرا خويا نبيل، تبارك الله عليك. ميرسي. نبيل تونسي جاي قلبو عامر، ها؟ جاي مسكين مفرغ كاع داكشي اللي عنده. يعني الفنانة كذلك اللي معنا في السهرة الاولى، معنا حتى واحد الفنان حتى هو تبارك الله حتى هو عصابي وكيبهر في هذا الفن ديالو. ماشي اللي غادي نقدمو، غادي يخلي السي جواج وليد. فعلا رشيد، كما قلتي المجموعة ديال تكادا انها تاسست في 1972، هذا السيد كان باقي ما عندوش الاثر. غنستقبلوا جميع نبيل التونسي. Caméra cachée. دابا كتمشي لشي مقاطعه كتلقى غير la veste ديال الموظف، كتسول على الموظف bien sûr ما كاينش، كتزايد معاهم في الهضرة كيقول لك انت ماك تقلقتي مالك، ونبيل والتونسي والضحك وزعما بغى يطلع لك الدم، وراه caméra cachée. خويا ما تضحكوا معايا ما نضحك معاكم، وريونا داك ال cachet فين cachet وراسنا ما نبقاوش نتسناو. دابا اي حاجة ما كتصدقش غيبداو يلصقوا ال caméra cachée. السيتكومات ديال رمضان، 30 حلقة ما ضحكوكمش caméra cachée. هاد العام لقطة من كثرة ما تعاودات في الكاميرا الخفية، كون زادوا غير يومين في رمضان كنت نتيق بلي هذاك هو الواقع ديالنا. كيبينوا لك l'ambulance وقفات، كينزلوا منها جوج طب وتخصص وطبيب طب عام وجوج فرامليه، تقول باغيين يولدوا نانسي. مالكم شاكين في شي حد مريض ومرضو كيعادي؟ اي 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 اي. وحنا راه كتمشي للسبيطار عندنا راك مريض ومرضك كيعادي وماشي بعيد غتفوتهم وتعقدهم، كيقول لك سير اعمار بيد الله. كملوا وجملوا، داروا لهم القرعة اللي داروا لهم الكاميرا الخفية هذا العام، داروا لهم القرعة. ولما عطاوها غير هذاك اللي حلقته دازت كل معيار، ما بين الكلمة والكلمة كتسمع ديك الطيط دد الطيط دد الطيط، الوالدة كتفرج صاحبو غتخطيط ديال القلب. قال لك السيد شبع معيور شبع ذنوب، حنا ما قادين على تقليد، عطيوه عمره. شو دابا غير الكاميرا الخفية ديال برا 30 ثانية، كتفهم لما داير الكاميرا الخفية وشكون اللي دايرها وكتضحك في نص دقيقة. طلع الكاميرا الخفية عندنا حنا خاصهم نص نهار غير باش يقنعوك على انها كاميرا خفيه ماشي مداولة. وكون غير كنتي تضحك يا ودي، اش من ضحك، كون غير كنتي تبقى راجل، حنا ديما كيردوا قرض في الاخر. وهاد العام انا صدموني، جابوا لنا اللي كيقدم الاخبار تا هو داروا بالكاميرا الخفية. والله الا هو هذاك اللي كيقدم الاخبار ديال الوحدة اللارو، والسيد كنا نحلفوا به، اتدخل هاد اللعب ديال الدراري تا هو. كنكونوا نتفرجوا دابا كيبدا كيقول لي الوالد قلب ولدي ديال الامازيغية، وكتفهموا ما الوالد ما كنفهموش، ولكن دوك الناس عندهم غير direct ما عندهمش مع المزاح. ودابا داك ديال الوحدة لاروب واخا يقول غدا العيد كاع الوالد نقابلو، ايه داكشي اللي قالوا لك غدا العيد. ايه الوالدة مسكينه على نيتها بارك عليه، يا الحاج راه غدا العيد ما بانش لك الهلال. دابا امينه تاعت الله تايقه هاد ولد المخفيه وتكذبيني انا، ها وراهم مشاو بعيد في الكاميرا الخفية هاد العام، داك الهلال كون راه معاهم. وانتوما من الصباح وانتوما تضحكوا وتصفقوا وهي راه كاميرا خفيه. بارك الله عليك السي نبيل. بارك الله عليك نبيل، الله يبارك فيك. مرحبا بك، ميرسي خويا. شكرا على تلبية ديال الدعوة. واجب هذا. قول لي اللي ما كيعرفش الجمهور وقيله وقليل هو انك كتغني، وعرفتك بانك خرجتي واحد ال single، دوي لي عليه ولا دوي لي على الجديد في مجال الغناء. يلا. بطبيعة الحال خرجت single مع واحدة من دور العرض ودور الانتاج والتوزيع، ماشي غير في المغرب، المغرب العربي ما نقولوش السمية لان غتمشي في المونتاج. المغرب العربي. هذه الاولى، والثانية ان شاء الله الا كمل سيدي ربي البوم جاي في طريق. البوم. جيني من الاخر تجاوز ولا كاميرا خفيه؟ غنجيك من الاخر. هادشي حتى انت كاع اللي شتي وكل شيء وهاد التشجيعات وكل شيء كانت غير répétition كاميرا خفيه. دوز من هنا اخويا. عليك. يلا با نبيل تبارك الله عليك. كاين زعطوط. يا حليلي، أول مرة شي واحد يسول على زعطوط. ماشي بحالي. لا لا، شي هو لا شافك غادي يفرح. علاش؟ هي شي حاجة كتفرح؟ وحتى جاو سولو. على هو ما كاينش؟ لا، عرفتي اش غدير؟ تقدر تجلس تسنى حتى يسالي. ما مساليش. دابا لا. وانا بعدا مسالي. لا لا، باينة فيك مسالي مفضي كاع. أبا زعطوط، الدكتور زعطوط الله يخليك على السلامة. الله يسلمك. وين جيت؟ وتسنيتك البارح وما جيتيش. ضربني حمار الليل. عاوتاني هاد حمار اللي انت ديما حاط عليك، يمكن عيا فيك بعد من هاد الحمير، راه شي نهار غيركلك شي واحد ما غتلقاش راسك. راه ماشي مني انا، راه هو، وما انا راه ما كنجبد حد. يلا ماشي مشكل، suivez-moi. ودو اليوم اهلا. كنقدم لك الاستاذ عبد الشكور صاحبي. شرفين. عبد الشكور سير الضيم. راك عارفني انت مع ضما. دوليو هذه راه سميتو السيد اللي عاودت عليه البارح. وانا راه عزيز عليا ضام. وانا ما كنحملهاش. وعلاش؟ حرام عليك اودي، ما علاش دارت لينا؟ اش دارت لك انت؟ اما راه خرجت على قومان. بودو اللي بغى يقول لك راه عزيز عليه السطرنج. حتى انا حتى انت عرفتي انت اش غدير؟ شربتي كاس ديال اتاي ونوض اسيدي خوي ال secteur، سير البيرو ديال بوكيوب واحلم مع راسك كيف بغيتي. قول لي يا ولدي، انت اش ضرك؟ كلشي من راسي حتى رجليا. وامتى هادشي؟ من نهار ضربني حمار الليل اول مره. هاد حمار الليل ضربك قبل 12 ولا من وراء 12؟ ودابا راه ولا يضربني بالنهار كاع. القضية صعبت، تعطلتي. هي نوض مشي بحالي. لا، بريك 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 بريك، بجد الله جيتي عند دوليو غادي تشافى. وما تحتاجش نوصيك ابو اليوم. كون هاني. الله يرحم الوالدين. ارا يديك اليمنيه. عطية يديك. هادشي فيه تريسينتي. وراه هذا ماشي غير كيطيب الخبز هاد التريسينتي، راه احسن من الفران ديال العافيه. عطية يديك. انا اللي باغي يطيبني. اجي ما تخافش. صافي صحي. اجي انا ندوز لك الراديو. البيض وسير الخلا ولا اللالواس.